بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نتناول فيها الجيش الصيني يحرك حاملتي طائرات لحصار جزيرة تايوان. حاملتي الطائرات الصينيتين عليهما نحو 80 طائرة مقاتلة، فضلا عن سفن حربية أخرى لفرض حصار على تايوان من 6 جهات. والأمر سيبدأ بداية من يوم 4 أغسطس بعد أن تغادر نانسي بلوسي تايوان، ستغادرها اليوم يعني. هيبدأ الحصار الصيني على بعض المناطق في تايوان. تايوان استعدت بصواريخ وبطائرات وسفن حربية. تقول تايوان إنها قادرة على إغراق الطائرات الصينية، إسقاطها من الجو وإغراق الحاملات الطائرات الصينية. تعالوا نبدأ ونرى. طبعا هذه إحدى حاملات الطائرات الصينية. الصين عندها 3 حاملات طائرات، وهنا في صحيفة جلوبال تايمز الصينية، ودي صحيفة حكومية صينية، تحت عنوان حاملة الطائرات التابعة لجيش التحرير الشعبي الصيني تنطلقان من موطنهما بالتزامن مع زيارة بيلوسي لتايوان، وصور الأقمار الصناعية بتظهر ذلك. هنا في هذه الخريطة كما نشاهد حاملة الطائرات الأولى انطلقت من هذا المكان تتجه إلى شرق تايوان. حاملة الطائرات الثانية انطلقت مدينة تشين غداو أيضا وتنطلق هنا. طيب المناورات الصينية وفقا للذي أعلن من الجيش الصيني على المواقع الرسمية سوف يتم إجراء في 6 مواضع. يتم إجراء في هذه المنطقة وفي هذه المنطقة. طبعا العاصمة التايوانية تايبيه هنا، فده هيؤدي إلى مشاكل في وصول الطائرات لأنه محظور طائرات الركاب والسفن أيضا مرور من هذه المناطق. أيضا الجيش الصيني سيجري مناوراته في هذه المناطق، وبالتالي الجزيرة محاصرة كما نشاهد. طيب أهمية حاملات الطائرات كما نشاهد أنه الطائرات الصينية لما تحاصر تايوان من الشرق، يعني هنا لن تجد مطارات قريبة لها، فبالتالي هذه الحاملات الطائرات بتنطلق كي تكون قاعدة مطار، يعني مطار متحرك، لأنه سوف يجري محاصرة تايوان من أماكن بعيدة. هل الحصار الصيني طبعا حصار جزئي، ولكن قد يؤدي إلى لخبطة في الأمور، وهل سيستمر أكثر من ذلك أم لا سوف نرى خلال الفترة المقبلة. ونلاحظ أن هذا هو الذي حدث بالضبط في احتلال أوكرانيا. قامت البحرية الروسية بمحاصرة الموانئ الأوكرانية وأجرت مناورات بحرية، وطبعا لما بتجري مناورات بحرية بتعلن أن ممنوع اقتراب أي طائرات مدنية أو سفن مدنية، بتعمل حصار. فروسيا فعلت ذلك في أوكرانيا قبل أن تحتلها، واليوم الصين تقرر نفس الأمر في تايوان. طيب تايوان طبعا لديها صواريخ يعني مركباها في الساحل، في أماكن في الساحل للانطلاق لتدمير هذه الحاملات الطائرات والسفن الصينية. أيضا الجيش الأمريكي موجود هنا في جزر اوكيناوا اليابانية، ولكن هل الجيش الأمريكي سيشترك في القتال إذا اندلع؟ سوف نرى. طيب احنا لدينا حاملة الطائرات الأولى اسمها حاملة طائرات لي وان وينج، ودي قادرة على حمل 40 طائرة، ودي بالأصل حاملة طائرات أوكرانية. كانت أوكرانيا ورثتها عن الاتحاد السوفيتي وبعتها للصين، فالصين أخذتها يعني تتعلم عليها يعني، فهي بتستخدمها الآن. وهنا طبعا صورة هذه الحاملة وهي بتمر من تركيا. انظروا، كانت ده في مضيق البوسفور في تركيا عام 1998. طبعا تلاحظون الصدأ، فأوكرانيا بعتها خردة، الصين نظفتها ورنشتها وركبت لها مدافع واستخدمتها، نفعتها في أزمة تايوان. هنا أيضا دي حاملة الطائرات الثانية التي ستشارك، اسمها شان دونج، وهي قادرة على حمل 44 طائرة. طبعا الصين عندها حاملة طائرات ثالثة وفقط، لكن لم ترسلها، لأنه طبعا يعني لو جرى إغراق حاملتين الطائرتين هاتين في قصف من قبل تايوان هتبقى ولو الثالثة موجودة أيضا تبقى الصين أصبحت أرعى، يعني ما ليس لها حاملات طائرات يعني. فالصين طبعا بتتحسب وبتحتفظ بنفسها بحاملة طائرات. طيب الصين أيضا أرسلت سفينة هجومية، هي هذه السفينة اسمها تايب 75، ودي لها سطح مسطح، بتحمل الطائرات الهليكوبتر والعمودية وقادرة على الإنزال البري. دي أيضا من السفن المشاركة في المناورات. أيضا دي صور نشرها الجيش الصيني لعملية التدريب اللي بتتم
في مضيق تايوان. وهنا كما نشاهد أيضا تدريبات للجيش الصيني في مضيق تايوان. هنا أيضا تدريبات دي نشرها المسؤولين الصينيين على حساباتهم على وسائل التواصل الاجتماعي. هنا أيضا صورة أخرى للسفينة الصينية. طيب، لكن نأتي إلى خطة تايوان لتدمير إسقاط الطائرات الصينية وإغراق حاملتي الطائرات الصينيتين إذا قررتا محاصرة الجزيرة. نذهب إلى موقع 1945 الأمريكي، وموقع عسكري أمريكي بيكتب فيه العسكريين والمتخصصين الأمريكيين. الموقع اسمه 1945 الحرب العالمية الثانية، وتحت عنوان إنه في سفينة اسمها تاتشيانج كورفيت. طبعا دي ترجمة جوجل. كيف تخطط تايوان لإغراق حاملات الطائرات الصينية؟ والموقع نشر معلومات عن خطة تايوان، فقالوا إنه تايوان بتمتلك سفن اسمها تيشيانج، وهذه السفن قادرة إن هي تبحر بسرعة 80 كيلو متر. سفن مناورات سريعة بتحمل صواريخ قادرة أن تتوجه الكر والفر وتتوجه إلى الحاملات الطائرات الصينية وتقوم بقصفها وإغراقها وتهرب. فهي طبعا أسلحة دفاعية كما نشاهد. دي خطة تايوان لفك الحصار حولها إذا تعرضت للحصار من قبل الصين. وهذه السفن بتحمل صواريخ. دي مثلا عملية إطلاق لأحد الصواريخ من هذه السفن. الصواريخ اسمها هوسينج فينج، وهذه الصواريخ مداها 600 كيلو متر. هي تستطيع إغراق السفن الصينية الحاملات الطائرات الصينية على بعد 600 كيلو متر من سواحل تايوان. طبعا مسافة كبيرة، لكن هل العملية ستنجح أم لا؟ الله أعلم. يعني خلي بالكم، تايوان تعتقد ان هي قادرة ان تفعل كذا، الصين تعتقد، لكن وقت الحرب الحقيقية ستتضح من الأقوى، ويتضح هم قادرة على إغراق الحملات الطائرات الصينية أم لا، وهكذا. فسوف نرى يعني. أيضا تايوان عندها صواريخ اسمها سي وورلد 2، اللي هي هذه الصواريخ دي. طبعا الصواريخ دي لإسقاط الطائرات، والأخرى لإغراق حاملات الطائرات، يعني سواء الطائرات في الجو أو السفينة حاملة الطائرات نفسها. طبعا هذه الصواريخ إما بتطلق من سفن من البحر، بحر جو أو بحر، أو بتطلق من دشم عسكرية في سواحل الجزيرة وجبال الجزيرة. يعني في تايوان، وده اللي أنا قرأته في المقال، في دشم عسكرية في جبال تايوان وهضاب تايوان على السواحل في كل الاتجاهات مزودة بهذه الصواريخ لقصف أي سفن صينية أو في حالة الاشتباك والإغراق. فالوضع جد خطير يعني. لا أعتقد أن المسألة سهلة يعني، لكن أي مكان الصين تقدر تفرض حصار على تايوان، لأنه حتى لو الصين أرسلت سفنها على بعد 700 كيلو خلاص. ولو الصين بدأت تفرض عقوبات على الدول الأخرى، إما أنا وإما تايوان، فدي مش مسألة كبيرة جدا. تتعامل معايا ولا تتعامل مع تايوان؟ وده اللي بتفعله روسيا، ولكن الصين طبعا أخطر من روسيا واقتصادها أضخم والمواد الخام أكثر إلى آخره يعني. طيب، هنا كما نشاهد صورة أخرى للسفينة التايوانية اللي هي سريعة، وأنا لا أعرف لماذا لها تجويف هنا بالمنظر ده يعني. والله الإخوة اللي يفهموا في السفن، هل هذا التجويف يعطيها سرعة أكثر؟ الله أعلم. أي مكان سوف ننتظر، وخلاص 4 أغسطس يعني يوم واحد ونصل إلى 4 أغسطس وتبدأ مناورات الجيش الصيني. طبعا تايوان ده توقعي سوف تصمت وتلتزم الهدوء، لكن إذا الجيش الصيني اتضح أن هذه المناورات هي حصار دائم، هنا تايوان سوف تبدأ تتخذ إجراءات ضدها، ونكون قد توغلنا أكثر في الحرب العالمية الثالثة التي بدأت منذ قيام روسيا بغزو أوكرانيا في 24 من فبراير الشهر الماضي. هذا الذي جرى في الحرب العالمية الثانية. بدأت بألمانيا احتلت بولندا 1939، بعدها بسنة العالم اعترف أن الحرب العالمية الثانية بدأت. لما بعد ذلك ألمانيا بدأت في غزو فرنسا، فأعلنت بريطانيا الحرب عليها، وبعدين دخلت روسيا واليابان وأمريكا، ونفس السيناريو يتكرر سبحان الله يعني. أرجو مشاهدينا أن تكون الصورة قد وضحت. وفي الختام هنا كتاب عن الإسلام في الصين، أرجو الاستماع له، لأن الصين مبهدلة المسلمين بهدلة جديدة جدا لك يعني. اغتصاب للمسلمات، اعتقال 2 مليون مسلم في معسكرات، سب الذات الإلهية، منعهم من الصلاة، الإتجار في أعضائهم. يعني الصين دولة مجرمة يعني. أرجو الاستماع إلى هذا الكتاب. هنا في فيديوهات على اليوتيوب أرجو مشاهدتها. أسفل الفيديو رأوا صفحاتي على الفيسبوك وتويتر، وقناتي الجديدة على التليجرام أرجو منكم الاشتراك فيها.
ونقيم فيديوهات الوثائقية التاريخية أرجو أن تشاهدوها الأئمات في مجال التاريخ. أرجو منكم مشاركة القناة بالضغط على هذا الزر. وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.